انا انسانه ضعيفة قدام المملحه هذه، ما نقدرش résister قدامها، même نكون مدايره ريجيم نبطلو على جالها. جا وانا نقص فيها راني قاعدة ندوب ونستنى غير وقتها يدن ونبدا بها هي الاولى. تقدروا ديروها قبل نص ساعة من الفطور، ما تاخذش معاكم وقت كبير. هنا ديت نص صدر تاع الدجاج قصيته كيما قاعدين تشوفوا، درت له زيت، توابل خاصين بالدجاج، راس الحانوت، ملح، فلفل كحل، خلطتهم مليح وحطيتهم يطيبوا. ورحت les tortillas اللي قصيتهم هكا على النص وخليتهم على جنب. واحد نص كاس تاع la crème liquide وهذوما les slices تاع fromage burger وخليتهم يتعلكوا مع بعضها. la tisane تاعي اللي جبتها من عند All Natural، تذوبلكم الشحمه وتكوبي لكم l'appétit، ريحتها تهبل وماهيش مرة، ما بالزنجبيل و la camomille، citron noir، thé vert و plusieurs végétaux. ننصحكم بها، رايحة دير لكم la taille. نرجعوا لوصفتنا. درك دهنت les tortillas تاعي ب la sauce algérienne اللي دوك نحطها لكم في la story. حطيت الحشو في النص وقفلتها كيما قاعدين تشوفوا، حطيتها في le plat à four ب le papier cuisson، ستفتهم هكا بحدا بعضاهم ودرت لهم واحد la sauce نكراتينيهم من الفوق. انا درت شوية تاع la crème liquide وواحد les deux slices تاع الفرomاج ودخلتهم في ال micro-ondes يذوبوا. la sauce راح تزيدوا بنه على بنه وراح تخليهم طريين، لهم غير من الفوق يتحمروا. شهية طيبه، نتمنى تعجبكم وصحة بعد الفطور.